السلام عليكم وليدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غادي نبداو الدرس ديالنا جديد بعنوان بيراميد ايكون دو ريفوليسيون. اي غادي نشوفو فيه البيراميد اي الهرم، ايكون دو ريفوليسيون اي اللي هو المخروط. دونك اول حاجه غادي نبداو بيراميد. اون بيراميد est un solide qui possède une base qui est un polygone et des faces latérales triangulaires qui ont un sommet commun, le sommet de la pyramide. La hauteur d'une pyramide est la distance entre le sommet et la base de la pyramide. أي البيراميد هو جسم أو الهرم هو جسم صلب اللي تتكون لنا اون باز، أي من قاعدة واحدة، يعني على شكل مضلع. دي فاس لاتيرال تريونغولير أي أوجه جانبية مثلثية، كيو ان سومي كومان، يعني عندهم واحد الرأس مشترك. هذاك الرأس هو الرأس ديال الهرم. لا هوتور دون بيراميد اي لا ديستونس اونتر لو سومي اي لا باز دو لا بيراميد. دونك لا هوتور أي الارتفاع ديال هذاك الهرم هو المسافة ما بين رأس الهرم والقاعدة ديال الهرم. وغادي نشوفو دي زيكزومبل. دونك اولا عندنا هاد يعني لي بيراميد عندنا انواع. يعني هذا مثلا هاد الهرم هذا عنده لاباز ديالو على شكل مربع او لا على شكل رباعي، صافي. هنايا عندنا لا هوتور اي تيكون بيربونديكولير افيك لا باز اي لو سومي ا لا باز بي سي دي او. كما كنلاحظوا هنايا عندنا على شكل رباعي اي كدغيلاطير. ممكن نلقاو حالات ديال دي بيراميد اللي غادي نلقاو عندهم القاعدة اي لا باز على شكل خماسي او لا سداسي او لا الى غير ذلك. كما كتلاحظوا في هذا الشكل الثاني عندنا هذا البيراميد اللي الراس ديالو اي ولا هوتور ديالو اي بي لا باز ديالو كا ال ام ان او جي. كما كتلاحظوا هنايا عندنا هاد لا باز على شكل سداسي، صافي. دونك عندنا فرق، تيكون عندنا حالات يا اما رباعي يا اما خماسي يا اما سداسي الى غير ذلك. دونك غادي ندوزو لي كا بارتيكولير ديال هاد لي بيراميد. عندنا اون بيراميد ريغوليير est une pyramide dont la base est une polygone régulière, c'est-à-dire que ses côtés ont la même longueur et ses angles sont tous égaux. Il est inscrit dans un cercle et la hauteur SH passe par le centre du cercle circonscrit à la base. Donc هاد لي كا بارتيكولير ممكن نلقاو دي بيراميد ريغوليير اللي عندهم لا باز، تنقولوا لا باز est un polygone régulier, c'est-à-dire que ses côtés ont le même longueur. اي هادوك الاضلاع ديال لا باز ماشي ديال البيراميد، تنهضروا على لا باز. دونك هادوك لي كوتي ديال لا باز يكونوا على ميم لونغور اي متساويين. اي سي زونغل سونتو ايغو، وهادوك الزوايا اللي تيكونوا متساويين وتيكون انسكري دون ان سيركل، محصور او لا محاط بواحد الدائره. الى هوتور اس اش passe par le centre du cercle circonscrit à la base. هذاك الارتفاع اس اش، يعني اس اش غير كاسم ماشي بالضروره غادي يكون اس اش، تيمر من لو سونتر ديال هذيك لي سيركل سيركونسكري اي المحيطه، الدائره المحيطه ديال بهذيك لا باز. ممكن يكون عندنا ان تيتريدر est une pyramide dont la base est un triangle. يعني هاد تيتريدر هو واحد الهرم اللي تيكون عنده لا باز على شكل
مثلث كما كنلاحظوا هنايا. يعني هنايا كنلاحظوا بان هاد البيراميد عنده لاباز على شكل مثلث ار تي اس تتخيط، ولو سومي ديالو هو كيلو. مزيان. دونك ندوزو le patron d'une pyramide. Le patron d'une pyramide est formé de sa base et des faces latérales triangulaires. يعني le patron ديال d'une pyramide او النشر ديال الهرم تيتكون لينا من une seule base et des faces latérales triangulaires كما كنلاحظوا في هاد ليكزامبل. يعني هنايا كما كنلاحظوا عندنا هادو دي فاس لاتيرال الى باز. دونك الا كتلاحظوا مع التعريف او النشر يعني كاين منسجمين. قال لنا لو باترون دون بيراميد اي فورمي دو سا باز اي دي فاس لاتيرال تريانغولير. ها لي فاس لاتيرال تريانغولير اي مثلثيه اي اون سول ولا اون سا باز لا هي هادي. دونك هذا لو باترون دون بيراميد ا باز كاري، يعني لا باز ديالو على شكل مربع. وغادي نشوفو اون بيراميد لو باترون دون بيراميد ا باز بونتاغونال، اي القاعده على شكل خماسي، شكل خماسي هي عنده 5 ديال الرؤوس. ونفس الشيء تتكون لنا من اون سول باز اللي هي هادي اي دي فاس لاتيرال تريانغولير كما كتلاحظوا. دونك هادو غير دي زيكزامبل، يعني مازالين حالات اخرين. دونك ندوزو لو فوليوم دون بيراميد. دونك باش نحسبوا لو فوليوم دو بيراميد خصنا نطبقوا هاد لا ريلاسيون. لو فوليوم دون بيراميد ايغال au tiers de produit de l'air de sa base par la hauteur. أي الفوليوم ديال واحد الهرم، أي الحجم ديال واحد الهرم اللي هو لو تيغ أي الثلث، يعني تنقول لو تيغ ولا بالعربية الثلث ديال واحد الجداء ديال l'air de base de la base fois la hauteur. دونك هذه هي لا غولاسيون باش كنحسبو لو فوليوم ديال بيراميد. ليغ باز دونك راه يعني كل بيراميد ولا باز ديالو ممكن تكون رباعي، ممكن تكون على شكل مثلث خماسي. دونك تنحسبوا هذيك المساحه ديال هذيك لا باز وتنضربوها في الارتفاع وتنقسموها على 3. دونك نشوفوا هاد ليكزامبل. دونك هاد عندنا هاد البيراميد AH هو الارتفاع ولا لا هوتور ايغال 4 سنتيمتر، et la base كنلاحظوا بانه على شكل ان كاري دو كوتي ايغال 3 سنتيمتر. دونك نطبقوا هاد لا غولاسيون اللي هي ليغ دو باز اي المساحه ديال هاد المربع فوا لا هوتور مقسومه على 3. دونك لا باز دو لا بيراميد ا بي سي دي او، هاد لا بيراميد اولا هاد الهرم ديالنا الاسم ديالو يعني تنبداو من الراس ا بي سي دي او. سي كونتر اي لو كاري بي سي دي او اي اللي هي لا باز ديالنا دو كوتي 3 سنتيمتر. اون كالكولون l'aire de carré BCDE. R de BCDE égale à BC fois BE. BC fois BE. الضلع في الضلع. Égale à 3 fois 3 égale à 9 cm carrés. Donc, la hauteur de la pyramide est AH égale à 4 cm. Soit V ou le volume de la pyramide ABCDE égale 9A, l'air de la base, fois 4 la hauteur, sur 3, égale à 36 sur 3 égale
12 سنتيمتر مكعب. دونك هذا اكزومبل ديال لو فوليوم باش كنحسبوا لو فوليوم دو بيراميد. دونك غادي ندوزو دابا لثاني محور عندنا في الدرس اللي هو لو كون دو ريفوليسيون. ان كون دو ريفوليسيون est le solide obtenu en faisant tourner un triangle rectangle autour d'un côté de l'angle droit. Donc le con de révolution est واحد الجسم صلب obtenu en faisant tourner un triangle rectangle يعني مثلث قائم الزاوية autour d'un يدور نحو واحد لو كوتي دو لونغل droit. كما كنلاحظوا هنايا هذا هو لو كوتي علاش كنهضروا. دونك هذا هو اللي كيتسمى لنا لو كون دو ريفوليسيون اولا المخروط. يعني المخروط تيكون عنده لاباز ديالو على شكل قرص ماشي على شكل رباعي اولا سداسي اولا بوليغون بصفة عامة. دونك تيكون على شكل قرص. دونك لو سومي A, la hauteur AB, l'axe de con هو هذا المحور ديال المخروط. جينيراتريس اولا تنقولو لي زاريت. دونك هادو هما لي جينيراتريس et la base. Un compte de révolution possible. Une base qui est un disque كما كنلاحظوا هنايا هذا هو لا باز اللي على شكل ديسك او لا قرص. une surface latérale, la surface latérale, un sommet et l'axe de con et la droite qui passe par le centre de la base et le sommet de pyramide. يعني تيمر من لو سونتر ديال لا باز الى لو سومي ديال هذاك البيراميد اولا ديال هاد لو كون. La hauteur de con est la distance séparant le centre de base et le sommet de la pyramide. يعني la hauteur هو هاد المسافة بين الرأس مع la base. Bien. Donc à nous le patron d'un con de révolution. Le patron d'un con de révolution est formé d'un disque A, la base, et d'une portion de disque. Le rayon de la portion de disque est égal à la longueur d'une génératrice ou de l'arête. La longueur de l'arc de cercle est égale au périmètre du disque de la base. Donc طول ديال هذاك l'arc ديال هذيك لي سيركل ديال يعني طول القوس ديال هذيك الدائرة تساوي لنا المحيط ديال هذاك القرص دو لا باز. دونك غادي نشوفو الشكل. دونك هذا هو البيراميد ديال هاد اولا لو باترون ديال هاد لو كون دو ريفوليسيون. كما كنلاحظوا هذه هي لا باز دو سونتر او هذا هو لو سيرفاس لاتيرال. دونك الا كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا واحد الخط بالزرق. دونك هذا هو المحيط يعني هذا تيساوي لنا المحيط ديال هاد الدائره اولا المحيط ديال هاد القرص. كما قال لنا هنايا لا لونغور دو l'arc دو سيركل est égal au périmètre du disque de la base. دونك هاد l'arc هذا الطول ديالو كيساوي لو بيريمتر ديال هاد القرص et le sommet S. Donc هذا هو لو باترون ديال لو كون دو ريفوليسيون. دونك ندوزو لا فورمول ديال باش كان لا فورمول دو كالكولي le volume d'un con de révolution. Le volume d'un con de révolution est égal au tiers de produit de l'air de la base par la hauteur. أي الحجم ديال المخروط كيساوي ثلث لو تيير كما قلنا ثلث ديال الجداء ديال المساحة ديال القاعدة فوا الارتفاع. دونك لا ميم
لا ميم فورمول ديال البيراميد، يعني عندهم نفس العلاقة. دونك ليغ دو باز يعني لا باز مع هنايا يعني الاختلاف اللي كاين البيراميد ما تنعرفوش لا باز كي دايره، ممكن تكون رباعي خماسي سداسي، ولكن في الكون دو ريفوليسيون تكون عندنا يعني اون سول باز اللي هي تكون على شكل ديسك. دونك غادي نشوفو واحد ليكزومبل. عندنا هاد لو كون الارتفاع ديالو 4 سنتيمتر، والشعاع ديال هداك القاعدة اولا هداك لو ديسك هو 3 سنتيمتر اللي هو اش جي. دونك هاد لو كون بغينا نحسبو ليه الفوليوم ديالو، غادي نطبقو هاد لا غولاسيون اي l'air de base fois la hauteur sur 3. La base est un disque de rayon 3 cm. Calculons l'air d'un disque de rayon 3 cm. A est l'air égale à P fois R carré égale P fois 3 carré égale 9 fois P égale 28,3 سنتيمتر كاري. دونك هذا هو هي المساحة ديال القاعدة بي، يعني القيمة ديال بي كما كنعرفو هي 3,14. et la hauteur de con égale à 4 cm. soit V le volume de con, alors غادي نطبقو هاديك لا غولاسيون V égale 28,3 fois 4 sur 3 ay l'air de base fois la hauteur sur 3. Donc le volume ديال هاد لو كون égale 37,7 cm مكعب ou la centimètre cube. Et merci beaucoup pour votre attention. Alors, das